قبل ما نبدا هذا العرض غادي نعطي واحد الخلاصه صغيره لداكشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله. عندنا سانتور بيلفيان هو اسم مشتق من لي بيلفيس. هاد السانتور بيلفيان كيتكون من لي زون كوكسال افيك ساكرون، وكتكون وهاد السانتور هي الركيزه ديال الاعضاء السفليه واللي فيمور تيبيا بيروني تارس ميتاتارس فالونج، وهادو كيكونوا ليا مع بعضياتهم. وبالنسبه عندنا سانتور سكابيلار، هاد الاسم جاي من سكابيلا، والاسم القديم ديالها كان اوموبلا. هاد سانتور سكابيلار متكونه من سكابيلا وكلافيكول، وهو اللي كيلصق لينا الاعضاء العلويه مع اكسيال سكوليت اكسيال، واللي هما هاد الاعضاء العلويه هيميروس إلنا غاديوس. وعندنا شنو سميتها عندنا ماشي طارس كارب ميتاكارب فالونج. كارب ميتاتاك ميكا كاب ميكا كاب ميكا كارب كارب فالونج. ميتاكارب et les phalanges. Ok. عندنا l'histologie est une science qui étudie la structure des os et plus généralement des squelettes humains ou animaux. هو علم العظام كيدرس البنية ديال العظام وبشكل عام الهيكل العظمي عند الإنسان ولا الحيوان. Il s'agit d'une branche de l'anatomie. هو فرع من علم التشريح. Le système squelettique humain est constitué des os, cartilage et ligaments. يعني الهيكل العظمي كيتكون من كارتيلاج ليغامو وليزون. وهذا الهيكل العظمي كيتكون من 206 ديال ليزون. عندنا بالنسبه للجمجمه الصوت ما مسموعش الاخوان، الصوت ما مسموعش. 26 بالنسبه للكولون فيرتيبرال، 6 فلاشين اوسيكولير، 26 فلاكاج توغاسيك، 64 هو لونسومبل بالنسبه للسانتور سكابيلير اي ممبران سوبيريور، و62 لونسومبل ديال العظمه اللي كاينين في سانتور بيلفيان اي ممبران انفيريور. وهاد العظمه كاملين اللي هضرت عليهم دابا سي سون دون لا ستركتور بروتيكسيون اي فافوريز لو موفمون. L'anatomie du membre supérieur. Les membres supérieurs regroupent les os du bras, les l'humérus, de l'avant-bras, radius et ulna, et la main, les carpe, métacarpe, puis phalange. Au niveau des épaules, côte, le poignet, on a des articulations. راه كيبانوا لكم بالموف على شكل دائرة بالموف. هاد لي بارتي هما اللي كيخليو اليد يعني في حركه، يعني كيحركها الواحد فيما بغى في اي اتجاه. هاد لي زيماج كيبان لينا دابا باللي لي زون كي كونستيتيي يعني سانتور سكابيلير راه كاين الفوق اللي كان في الاول يعني جاي الاسم ديالو من سكابيلا، والاسم ديالها القديم هو اوموبلات. وهاد سانتور سكابيلير كما قلت انها كتكون سكابيلا اي كلافيكول. وهنا راه كيبانوا لينا العظومه اللي كاينين في لو بغا هيميروس، واللي كاينين في لافو بغا كاين الغاديوس وكوبيتيس الاسم القديم، دابا راه ولا الاسم الجديد هو إلنا. وبالنسبه لليد كاين عندنا فيه كارب ميتاكارب والفالانج. Anatomie des membres inférieurs. Les membres inférieurs عندنا regroupe les os
du quiz, l'effet le fémur, l'effet péronie et tibia, et le pied l'effet tarse, métatarse et le phalange. هنا كيبانوا لينا ان كاينين عندنا هذوك الدوائر اللي بالاحمر ce sont des articulations اللي كاينين في les hanches, في الجونو, cheville. Voilà, داكشي اللي شرحت دابا في les diapos اللي دازو. On distingue différentes parties, on alterne des articulations et des segments des membres. قلنا les hanches, les genoux, chevilles, ce sont des articulations اللي كيلصقوا لينا ما بين عظم وعظم. عندنا الكويس, il est constitué d'un seul os long, اللي سميتو le fémur. عندنا في le jambe, il est constitué de deux os, tibia et le péronie. وعندنا في البي كاين عندنا تارس, métatarse, phalange. كيكونوا هما petit os. Classification des os. Les os sont classés selon leur forme et leur fonction. On a les os longs, courts, plats, irréguliers. بالنسبة les os longs. La longueur ديالو est plus importante que la largeur et l'épaisseur. Auquel cas, une partie moyenne, كنسميوها يعني le cœur, la diaphyse, وعندنا deux extrémités épiphyse. وكيكونوا في les membres inférieurs, par exemple tibia, fémur, métatarse, phalange. في les membres supérieurs, par exemple humérus, ulna, métacarpe, phalange. وهاد الاخرين هما اللي كيكونوا يعني العظومه, هاد العظومه الكبار قلنا لنا كاينين في لي مومبر سوبيريور يعني في الاعضاء السفليه وفي الاعضاء العلويه. وكنلقاو يعني الطول لا لونغور ديالهم بليز امبورطون على لارجور ليبيسور. صافي, مازال غنشوفوا هادشي بلي ديتاي ان شاء الله. لي زو كور بلي او موان كوبيك, عنده 3 dimensions à peu près égales, situées dans les articulations, يعني ديال les poignets ou la cheville, كيعطي واحد stabilité le corps ديالنا, certaines amplitudes de mouvement. كما كيبان لكم في التصويره الطارس والكارب. Les os plats d'une fonction de protection, la longueur et la largeur sont plus importants que l'épaisseur de face et des bords. Auquel cas se trouvent dans le crâne, la cage thoracique, le pelvis. وقلنا الدور ديالهم يعني الفونكسيون ديالهم protection et de protéger les organes internes tels que le cerveau, le cœur et les organes pelviens. Les os irrégulières présentant des formes complexes permettent de protéger les organes internes, par exemple les vertébrés. On a des os irrégulières se trouvant dans le colonne vertébrale, protège le moelle épinière. وعندنا غادي نقول عندنا لي زون سيسامويد. عندنا لي زون سيسامويد هادو كيكونوا دي بتي طاي وكنلقاوهم في لي زارتيكولاسيون باغ اكزومبل باتيلا. سيسامويد الاستاذه. سيسامويد les parties du squelette. عندنا squelette zonal correspondant au squelette de ceinture capillaire, ceinture pulvienne. عندنا squelette axial comprend les os qui forment l'axe du corps والرول ديالهم كيكون protection. وعندنا squelette appendiculaire
qui est conformé par les ondes de membres supérieurs et inférieurs, يعني الأعضاء السفلية والعلوية. C'est fixe sur le squelette axial. وهو اللي غادي نشوفوا إن شاء الله غنطرقوا ليه في هاد لي ديابو جايين. Squelette appendiculaire. Le zone du squelette appendiculaire porte son nom car ce sont des appendus. Appendus هي بحال الزوائد، يعني كيكون عندنا سكوليت اكسيال وهو كاينين زائدين يعني في الطرف ديالو. Comprend les ondes des ceintures capillaires, membres supérieurs, ceinture pulvienne, membre inférieur. كما كيبان لينا في التصويره تما هو اللي اللون ديالو في الخضر واللي اللون بالصفر راه سكوليت اكسيال. عندنا ceinture scapillaire relie les ondes des membres supérieurs au squelette axial, permet l'articulation des bras avec le tronc, composé du scapula et des clavicules. Il s'articule avec le sternum par les biais de l'articulation sternoclaviculaire. عندنا ceinture scapillaire كيتكون لينا من جوج ديال لي زون، كاين فيه كلافيكول وسكابيلا. غنشوفوا دابا لي كاركتير ديال كل وحده فيهم. كلافيكول كتكون سو فورم دو اس، راه كتبان لكم في الشيما تما ان الفورم ديالها غادا على شكل اس، كتكون بير و اسيميتري. وبالنسبه لي كاركتير ديال سكابيلا سو سون دو زون بلا، يعني كيكون بلا فورم triangulaire. Il s'articule avec le clavicule et la tête du murus. هما اللي كيكونوا لنا العظمه ديال الكتاف. دابا غادي نشوفوا لي مومبر سوبيريور. كاين اول حاجه لو برا اللي كيكون لاصق لينا كما قلنا سكابيلا او كلافيكول، كيكون كيدير واحد ليزون ما بيناتهم، كاين l'articulation. Chaque bras constitué d'un seul os, les smitho l'humérus, au niveau de l'épaule avec le scapula, ou au niveau de le coude avec l'avant-bras, de l'avant-bras. Articule, يعني كيكون lié في الفوق مع scapula والتحت ديالو كاينين العظمه ديال l'avant-bras. Les caractères ديال l'humérus أنه هو عظم طويل بير اي اسيميتريك. عندنا لافوبرا فيه جوج ديال العظومه اللي سميتهم إلنا، سميه جديده، و غاديوس. إلنا كتكون في سيتياسيون ميديال et le radius en situation latérale. Les caractères ديال كل واحد فيهم إلنا هو واحد العظم ميديال طويل، كيكون طويل لون بير اسيميتريك انترا auriculaire. بالنسبة كاركتير ديال الغاديوس est un os latéral long pair os de prononciation. عندنا إلما كومبرون، عندنا 8 ديال لي زون بوغ لو كار. حنا قلنا ان اليد كتكون من الكار ميتاكار ولي فالونج. عندنا 8 ديال العظمه او نيفو ديال لو كار ولا البواني qui permettent l'articulation des 5 métacarpes avec le zone de l'avant-bras. 8 ديال العظمه في لو كار، 5 في ميتاكارب على اللون ديالهم راه في الغوص، الاخرين كارب خزي، ميتاكارب الغوص. وعندنا او نيفو ديال لي فالونج كاين عندنا 5 ديال لي فالونج ولا كنسميو فالونج بروكسيمال، راه اللون ديالهم في الموف،
وعندنا 4 ديال لي فالونجي ولا فالونجين انترميديير راه بالخضر ولكن ما كاينينش في البوس. هاد فالونجين ما كاينينش في البوس. عندنا 5 ديال لي فالونجيت ولا فالونجين ديستال راه هما بالقهوي كاينين عندنا غير في 4 ديال الصبيع في 5 ديال الصبيعات كاملين كاينين. Contrairement aux autres doigts qui en comportent 3, le pouce est seulement composé de 2 phalanges proximales et distales. Il n'y a qu'une phalange intermédiaire sur le pouce. دابا غادي ندوزو ceinture pelvien. قلنا ان pelvien جايه ليها من البلفيس. هاد ceinture pelvien فيها كتكون من الاوس كوكسال وساكروم. وهاد اوس كوكسال فيه مكون من 3 الاجزاء. اليوم هي بارتي اوت وكتكون على البلا اوس ديالها راه بلا. وعندنا إشيوم بارتي ديس. وعندنا بيبيس هي لا بلي بيتيت بارتي اون فورم دو في كتكون على شكل في. وما بين بيبيس و بيبيس يعني اللي كيجمعهم هي سانفيسي. Il relie les zones de membres inférieurs au squelette axial. Il est composé de zones de hanches droit et gauche. وقلنا بلي كتكون من اوس كوكسال اللي حتى هو كيتجزأ لثلاثه ديال اوس سودي إليوم بيبيس إشيوم. غندوزو دابا لي مومبر انفيريور. لي مومبر انفيريور كاين عندنا لا كويس اللي فيه العظم ديال لو فيمور واللي كيكون هاد لا كويس ولا الفيمور كيكون ليي ما سانتور بلفيان بالارتيكولاسيون ديال لي هونش. ولتحت كيكون ليي مع العظومه ديال تحت مع روتيلا ولا باتيلا. في l'articulation كاينين في الجونو روتيل ولا باتيلا. Ce sont des articulations. Le fémur est le zone le plus long et le plus résistant du corps. Il se situe dans la cuisse et relie le bassin à l'articulation du genou. Il joue un rôle essentiel car il porte le poids de la partie supérieure de notre corps. Chaque fémur est composé de 2 épiphyses, les extrémités du fémur, et diaphyse, la partie centrale ou le corps. Au niveau du genou, il y a l'articulation patella, rotule, est un zone plat, triangulaire, سيسامويد. قلنا سيسامويد هما انهم عظومه كيكونوا صغيرين بتي طاي وكيكونوا في لي زارتيكولاسيون. عندنا لا جون formée de 2 zones séparées par la membrane interosseuse. كيبان لكم تما هي روتين اللي قلنا قبيله ارتيكولاسيون كاينه الفوق اللي كتجمع لينا ما بين فيمور والعظم التحتاني ديال لو جون. عندنا في هاد لا جون عندنا 2 اوس اللي هما تيبيا والبيروني. لي كاركتير ديال كل واحد فيهم ان فيبولا ولا البيروني هو واحد عظم طويل غريل ولاتيرال يعني عظم طويل ورقيق وكاين في لاتيرال ماشي في الوسط. وبالنسبه للتيبيا عظم ديالها حتى هي طويل ولكن فوليمينو وكيكون ميديال في الوسط. راه كيبان لكم الفرق بيناتهم في التصويره. تيبيا العظم ديالها راه غليظ
والاخرى رقيقه. بالنسبه لي بيي الفرق ما بين لي بيي ولا ما ان او نيفو ديال لا بيي كاين عندنا 7 ديال العظمه او نيفو ديال tarse qui permettent l'articulation du 5 métatarses avec le long de la jambe. عندنا 5 ديال لي فالونج ولا فالونج بروكسيمال اللي هما اللون ديالهم بالخضر، 4 ديال فالونجي وفالونج انترميديير اللون ديالهم بالزرق شيبي مفتوح. عندنا 5 ديال لي فالونجيت وفالونج ديستال اللي هما اللون ديالهم قهوي. يعني الفرق ما بين اليدين ورجلين قلنا ان او نيفو ديال لا تارس كاين عندنا 7 ديال العظومه، واليد كاين عندنا 8 ديال العظومه او نيفو ديال كار. دابا سالينا الاخرين. هادشي اللي درنا يعني في الدرس كاع اللي داز. نتمنى انكم تكونوا فهمتوني، واللي عنده شي كيسيون يطرحوا.